يمك لو دقت نارها، انا بزعلك طيارة، عالشر ندور دواره. Was a productive damn day. احنا الخال ابن اخته. حبيبي شيفان، صدق فرانكو بهذا المطعم راح يسوي متشه؟ متى؟ شيفان متى؟ متى؟ تعال تعال، جبت لك ويلي. متشة، واذا ما سوى متشة ازعل عليه انا والله. من الصدمة وقعت. اهم شيء المتشة والله. صدق؟ اي والله. قلت له وافق؟ قلت له، قال ان شاء الله راح نسوي متشة هنا. والله راح القهر يقتلني. حاليا كم وحده بحياتك؟ هسه حاليا اللي بحياتي كلهن 4000 وحده. ولا كسرت الكذب مالك علي، ولا كان مدير ما كذب، انتم تكذبون علي، وكمان عندي 10 تريلات ما كذب، اريد اصرفهن عليكم. إيه. يا يما، بعد الولد تخربطوا، 4000 بنيه؟ ترى هاي قدام المخرج اقول لك 4000، عندي استعداد اقول لك عندي 7000 مو اربعة. والله اما الكلاوات ماكو تشتغل هنا. زين okay، هن يلحقنك ويصجمنك ويتحارشن بيك لو انت؟ طبعا انت تقول يلا ما سوى واحدة صدمتني هنا، أنا ما اعطيتها مجال. يا شنو السالفة؟ خاطر الكعبة، مش بيكم ما شايفين؟ يعني سوى وحده؟ هسه هنا بالمول شارع النهر. ايه، ايش قالت لك؟ ما اعطيتني مجال. ايش قالت لك؟ تعال انطيني رقمك، اعطيني سنابك، اعطيني الانستا. خوف هاي مختله عقليا. لا، عرفتها انا طلعت قبل. بس يجي واحد مثلا ياخذ له هديه سمكة المن، يعني هسه شنو؟ هذه لعبه، تعتبر لعبه. ليش ضايق؟ استغفر الله، لا اله الا الله، يريد يقنع نفسه قوة هاي لعبه وهديه. يعني بشرفك هسه هاي اذا تاخذها هديه المن؟ يعني مثلا اذا صديقه يتعارك وياه، اذا صديقته تزعل عليه، اذا خالته تفشخه، اذا يعني هسه هاي المن ياخذها مثلا؟ التقي بالوردة. السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو اسمك؟ بتول. يا صف يا بتول؟ أول. شو وصلك الله للاول يوم يا راس بنتي؟ بتول، أول ابتدائي، يعني مبين عليك أكبر. اكفر كفره، هسه يقول ليش تكفر؟ بتول، ما هي السورة اللي كلماتها انتهت بحرف الراء؟ إجابة غير صحيحة. ولا. كريم عليكم ونشوف صديقنا. السلام عليكم. عليكم السلام. شنو اسمك؟ محمد علي الربيعي. ظلت تضرب. محمد، شنو اسمك؟ يعني اسمك فقط. تريد اقول لك عاشت ايدك. يا صف يا محمد؟ أنا اسمي مؤمنة عدد درب. انت ايش بيك بابا؟ ايش بيك؟ صدق كذي مش مو فضحتني والله العظيم، مو انا مفتخر بيك. مؤمن، شلون محمد؟ لا كيفك، لا تعورها خطيه. ما محمد اسمه ابوك؟ ربما. إيه. اها، لعد ما سمعته انا ممكن. يا مؤمن. هلو، هاي شنو هاي؟ يا مؤمن، ما هي السورة اللي انتهت كل كلماتها بحرف الراء؟ شنو؟ اكو سورة بالقرآن الكريم انتهت كل كلماتها بحرف الراء. راء. جاوب جاوب ابني، جاوب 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 اخي، جاوب، راح اخذ لك خيوط لقصتك، جاوب، ما راح ابقى بيك حتى حاجب. شلون الكشخه؟ السلام عليكم، hi guys. شكرا شكرا. عليكم السلام يا عيني، تعال يمي، ليش بعيد؟ احتراما لك. ها؟ احتراما لك. لا بربك. شنو؟ احتراما لك. شعرفك مقتنع بروحك انت يعني بنفسك هيك، وجهك، اخلاقك، تربيتك، كلامك، كله مقتنع بيه لو لا؟ امي وابويا انت، تعال يا عمري. الله يسلمك امي. دول وجهك. الله يسلمك امي، الله يسلمك. عمري، لا تعال، شوف انا مقدره احترامك، على عيني وعلى راسي، okay؟ الله يسلمك، على بس راسي. شنو انت بقد ابني. على راسي. ولك اذا ما سودنتك زين وجاءت لي حسين ابو عبد الله، اذا ما اخبضك اخليك تركض مصلخ. سؤال، بس سؤال، شنو ذنب؟ هلو، هاي شنو هاي؟ بس سؤال، شنو ذنب؟ على ما انت شبيك؟ شو حاله نفسية عندك؟ لا تبيط لا. من راح يسجل العراق؟ اعتقد يونس محمود. يونس محمود؟ نعم. يونس مصاب يمكن. لا. مريض هسه حاليا، جسمي كله متشنج، راسي، سكر صعد عندي، ضغط صعد عندي، مرة ناس. الله يشافيه ان شاء الله. وطيب اللي صار يعني بهاي اللعبة ما يلعب؟ لا، ما راح يلعب يونس محمود. والله مو خوش شغله. اي حياتنا ليونس محمود، عضو اتحاد كرة القدم، نائب. لا، يونس مبطل كرة قدم وهسه بالاتحاد العراقي. شلون يعني؟ موبايل؟ نائب الرئيس. يعني مو لاعب؟ مو لاعب، يعني بطل، كان لاعب وترك، اعتزل، كبر. إيه. منو حطوه بداله؟ باكر لعبتنا مع اليابان. احنا اول شيء نطالب باللعبة ساعة ونص، ما تفيدنا، قليله علينا. لا تضحكوا، ليش؟ هذا الواقع هذا. وجهه نظر، هاي وجهه نظر، ما 3 ساعات، 3 ساعات الطالب. وشغله الصراويل، نريدهم يلبسون الصراويل. الباص ما يلبس، الباسات ما نريد عمري يرجع المنتخب العراقي. والله صراحة حرقان قلب اللي باعوا اللعبه، جايب على عبد الزهر مربي له شعر وما ادري شنو. لا لا، صح. صدق كذب هاي. بعدين شنو مسوي اللعبة 45 دقيقه؟ لا لا، ابو علي. يا اخي سوي 3 ب3، 3 ب3 وخليهم يلعبون، وهاي على صوب جوهم. عمو بابا، وين دفنوه؟ وين ودوه؟ كذب، بالسجن. ادري بي ضامينه. هذا اعلام، اعلامكم هذا، اعلامكم هذا كله كذب. انتم باطلين يا اهل القنوات، هم باطلين، انتم هم تحرضون. شنو قلت؟ واحد مخلي قلت واحد قال قديش عرضه 7 امتار. انت كنت تخابرين من؟ والله عند الصديق خابر. دور بالك على الصديق ولا تغث هواي. شنو مثلا الصديق؟ على السمك، على غير شو اسمه، على البني. لا، صاحبي. هم عندي صاحب. شوحة راشمان. اي، هم مسوي شفط وتاتو. لا والله هاتوا. عملية تجميل. هاتوا ما يجي ويا، سويت ما فات. هاتوا. هاتوا ما اجوا وياي عدل. قاقو احد العناصر المهمة عندنا بالتنومه. قاقو، شلونك؟ قاقا. نريد شعورك بهاي الخدمه. قاقا. شكرا قاقو، كلمتك جدا مهمة هنا.